يا ليلو يا لعين وصبرا ووين وجيناك تقلدوا بما فيه الكفاية بالأيرة، مش بقيان كثير. تقريبا اغلب الحفلات تبعتنا sold out يعني، بس انه في اماكن صغيرة بعد. شو بتخبرونا؟ شو في اخبار حلوة؟ اشتقتوا لي قد ما اشتقت لكم؟ والله حامل حفلة بالعراق وحامل حفلة بليبيا، بس حفلة ليبيا شو وضعها؟ بالمبدأ حفلة ليبيا تأجلت هلا هون الأربعاء. 99% حفلة ليبيا بسبب ما بعرف في ظروف بليبيا ادت لانه تتاجل الحفلة، فغالبا حفلة ليبيا فقط تاجلت، باقي الحفلات مستمرة. وبتهون يا قلوب. مش قادر اسكت، علقانة براسي الغنية. بدنا نعمل استطلاع رأي، بدنا نعمل استطلاع رأي يا شباب. okay. جهز حالك. جاهز.